كيكة الربيع الباردة كلياتها ألوان وكلياتها نكهة طيبة، متلانة فواكه سهلة وسريعة ومن دون فرن. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول إشي الفواكه اللي حأستخدمها هن 200 جرام من الفراولة، 2 كيوي، بالإضافة ل2 موز، وآخر شي حأستخدم 4 قطع من الأناناس المعلب. أي نوع فاكهة مش موجود فيكن تستبدلوه بنوع تاني. والقالب اللي بدكن تشتغلوا فيه مسحوا مسحة زيت وجهزوا كرمال دغري نقطع الفواكه ونحطن جواته. الفواكه اللي عم نستخدمها هي حسب الرغبة، يعني انتو بتستخدموا أي نوع فواكه متوفر عندكن وأي أنواع فواكه انتو بتحبوها. منقطع كل الفواكه بهيدا الشكل قطع صغيرة وبتصير جاهزة نحطها بالقالب. منبلش نوزع الفواكه، منوزعها تكون متوزعة بين الأنواع، يعني مش نوع نخلصه كلياته دغري حتى يطلع عنا عدة ألوان بس تنقله بالكيك. منكسر شوية قطع بسكوي فوق الفواكه، وفيكن تستغنوا عنهم إذا مش متوفرين، وإذا متوفر البسكوي فيكن تستخدموا أي نوع موجود عندكن. هلأ بدنا نحضر خليط الكريم كراميل. بيلزملنا لتر من الحليب السائل يعني 4 أكواب، بالإضافة ل3 ظروف من الكريم كراميل. بالعادة لتر من الحليب بياخد ظرفين من الكريم كراميل، بس نحن هون حنحط 3 حتى يطلع معنا أسمك، لأنه عنا قالب هون بدنا نقلبه بدنا نقطعه. السكر المكرمل اللي بيجي كمان بعلب الكريم كراميل بنحتفظ فيه حتى نزين فيه الوجه بعدين. منحط الكريم كراميل على نار متوسطة لحتى يغلي، بس يغلي منخفف شوي ومنتركه دقيقتين وبعدين منرفعه من على النار. لأنه سخونته كتير قوية ما حأسكبه دغري حتى ما ينزع الفواكه، حأتركه بس شي 3 دقايق ومن بعدها منسكبه على القالب. نتركه يدفى شوي بحرارة الغرفة ومن بعدها منفوته على البراد من 2 ل4 ساعات لحتى يبرد بالكامل. تركته 4 ساعات وصار جامد وبارد بالكامل، وهلأ بنقلبه على الصحن يلي بدنا نقدم فيه دغري. ما شاء الله طالع معنا متماسكة منيح. وإذا صار معكن متل ما هون أنا معي الفواكه بجزء من الكيك نازلة لتحت، ما تتلبكوا كتير، طبيعي يصير معنا أشياء بالمطبخ. بتزينوا الجزء اللي شوية فاضي بالسيروب، بتصيروا بتركزوا عليه السيروب أكتر، وبعدين كل قطعة بس تقدموا بالصحن بتحطوا عليها زيادة سيروب. وهيك بتكون كيكتنا صارت جاهزة كتير متماسكة ما شاء الله. شايفين شو حلوة؟ كرمال هيك كترنا كريم كراميل، ما عملنا متل ما بيكون مكتوب على العلبة حتى تكون متماسكة ونقطعها نحن ومرتاحين. كيكة متلانة فواكه، فكمان فيكن تعملوها لولادكن، هيك بترغبون أكتر ياكلوا الفواكه وينبسطوا فيها. متماسكة وحلوة وكلياتها نكهة وكلياتها ألوان. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.